السلام عليكم بابا، اليوم اخذت 10. وعليكم السلام. عافية عافية ابني، فخور بيك جدا جدا جدا، ونعم التربية. عافية، خليني اقرا هسه. بابا اليوم اخذت 10. عافية ابني، عافية ابني، هاي يومين تاخذ 10. عافية ابني، عافية ابني، عجبتني كلش عجبتني. احسنت احسنت، جيد جدا جيد جدا. بابا اليوم ما لقيت، اليوم ما اخذت بس 5. ليش ابني؟ هذا مو مستواك، هذا مو مستواك. ليش اخذت بس 5؟ هذا مو مستواك. لا ما لقيت بس 5000 بمحفظتك. يا ابن النعال، وانا اقول فلوسي وين راحن؟ تعال جيت.